يلا عيني، في امان الله. الله وياك. راح اروح للمول يمه. ها. والله العظيم. يمه، شنو السالفة؟ هذا ابنك راح وما اخذني، اخذني ناس. تعال خذ انوسي وياك، شو عايفه خطيه. شنو هاي يوم؟ شنو هاي عايفه؟ روح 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 وياهم. يلا عمي، يلا امشي، روح. يعني تاخذني ناس وما تاخذني انا اخوك. Why would you need to go with me? Go, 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 go. ليش؟ جاي. والعباس اروح. يا بنت. والعباس. عمل البنيان ده اوديها للمول. انا من اريد اطلع. اخذه وياك خطيه، شنو؟ شنو هاي يوم؟ هو واحد. ماما، الله بالخير. هو وياها. الله بالخير، البنية قضيتها تنظيف، مسح، غسيل. إيه. يلا. صار لي شهر baby. ما طلع من إيه، البيت. هو هماتين. آه. يا ماركو. يلا baby. تعال. يا شنو go؟ هي شنو go؟ شو السالفة؟ عليك الله. انا وياك، عليك الله. حبيبي، البنية ما ترضى. خذها وياك. هي ما يقول. اخذه اخذه. يما. اخذه وياك خطيه. البنية خطيه، تشتري لها ملابس. ها. والله. يلا. يا ها. اشوف الموافقة مال نجمه المفوله، اذا رضت اخذك ويانا للمول اخذك. يلا. شلون اقول لك بالانجليزي؟ خايب، انا ما اعرف. يما، شلون اقولها بالانجليزي؟ تقبلين ناخذ النوسي لو لا؟ النوسي go ها؟ You can't give النوسي with me to mall. No. ما تقبل. اصعدي. ايش بيش قاعد؟ اي no. ليش؟ No. اسالها ليش ما تقبل تاخذك يعني ويانا للمول؟ انا عازمها، يعني انا عازمها. Why kill give me النوسي يعني انا baby. Baby, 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 عمري 14 سنة وتقول لي baby. Baby, baby, baby. يما، والله ما يصير. عمي، هسه طببنا باع، خلانا ننزع احذيتنا من وراك. يلا. يعني شنو هاي؟ ها. شنو هاي؟ اريد نروح. يابا، البنية اريد اوديها للمول. Me and you go to mall؟ Yes. النوسي give No, me. no. بعد تقول لك no، ليش؟ بعد ما ما حكيت بالانجليزي قبل no. نقفل الباب علينا عم، نريد نطلع، البنية عازمها، انا عازمها للمول. ما تطلع طلعه ماكو. عم، قضيتها تنظيف. ما في مشاكل، اقعد عوفهم، خلي يروحون. انت قول له شو تريد حتى يروحون. اي صدق صدق، يعني شو تريد صدق. منه؟ صدق، هسه شلون؟ يعطيك فلوس؟ شنو شو؟ يا فلوس يما. عشان هذا عسل. ها. والله. صدق، باع وجه اصفر صار كم يوم. اعطي عسل وتوصي له اكل هنا وما لي علاقة. إيه، خوش. إيه، روح، الله وعلي يلا. محمد وياك. يلا، هاك هاك، يلا امشي، go go to. راح يفتح شهيتي. Go go to mall، يلا. زين، اقول لك، زين، هو ايش فايدك؟ راح يفتح شهيتي هسه. إيه. راح يخليني اوصي حبايبي. واخسر امي. عسل فاتح شهية، للحجز والاستفسار على هذا الرقم نهايته 55، والتوصيل مجاني جميع محافظات العراق. انا خالد الدليل، اعطيناك عسل، نريد نروح ما للمول. اخليكم تطلعون الا اسوي المتابعين عرض. عمي، نريد نروح انا ما. انا و my friend. ما. Go to mall. ما سوي لهم عرض، يلا تطلع. Why ما باع؟ انا بظليت تحكي انجليزي، ليش لا؟ ها. ليش ما؟ سوي لهم عرض للمتابعين. شنو شو تريد؟ عرض اثنين. ايه. الاول ياخذ اثنين إيه؟ الى واحد مجانا. هاي بس، هاي اللي ياخذ اثنين الى واحد مجانا، والتوصيل جميع محافظات العراق مجانا. عمي، تحزون منا عسل فاتح شهية ومقوي ذاكرة منا على هذا الرقم نهايته 55. يلا امشي، come come، خل نروح، يلا، بعد ما اعطيناك عسل. لا، بعد امشي. نسي الساعة بال10 راح تصير، نريد نروح للمول. عمي، البنية انا عازمها. اريد اسوي مقضية التنظيف وغسل ومسح، البنية خل تتونس. اسوي عرض. شو تريد؟ اللي ياخذ اثنين. عرض على شنو؟ على العسل؟ اي. شو ايش فايدك؟ غير فاتح شهيتي، غير اريد افيد متابعيني. هو كان راح اروح من هنا قبل، راح يوصي له ب 500 الف اكل. ايه. خل اعطيهم العرض. يلا، ايه. اللي ياخذ اثنين ايه. الا واحدة مجانا، يعني يصيرون ثلاثة. ايه. واللي ياخذ ثلاثة إيه؟ الا اثنين مجانا، يصيرون خمسة. يجي. والتوصيل؟ جميع محافظات العراق مجانا. اتدلل، ها هي تدلل. يلا بس خلينا نروح. حبايبي، توصون على هذا الرقم جوه، تمام؟ نهايته 55، عسل فاتح شهية ومقوي ذاكره. يلا خل نروح، يلا come come baby come. Come come. يلا. Come. Come، يلا come. بعد لا تجون. يلا come، على هذا الرقم وتوصون شباب.